منو بالباب؟ اخويا انا جايب لكم ثواب تمر ولبن. وشنو وراها؟ شنو وراها؟ يعني تريعون بالعافية. وشنو وراها؟ وراها يطلع مسلسل. ايش بيه خويا؟ ثواب ثواب. اي وشنو وراها؟ اقول لك ليش ما تطلع تشرب لبن واقرا لك البطل حتى اعرف البخت؟ ايش مدري انا شنو وراها؟ اقول لك انتم كم نفر؟ كم نفر؟ جاي نطب مدينة العاب احنا يا اخويا. هذا ثواب ثواب جايب لكم. زين كنتم مسلحين؟ مسلحين؟ اي بس تفتح الباب نرميك بتمر. ايش بيه خويا؟ ثواب. ما افتح الباب. افتح بلوتوث خل ازيد لك الثواب، بس هذا تمر دبك خاف يعلق. ارفع ايدك. انا لو لبن. شلون ارفع ايدي؟ بيدي صينية. ارفع صينية. ايش عندنا؟ تمرين دفات. نزل صينية. ايش عندنا؟ تمرين شناو. جيبوا صينية. بات. انتم جايين بيكم؟ اي جايبين لك نخله احنا بيكب يا اخويا، هي تمرات ولبن يا بيكب. انا جيرانكم، بيتنا بظهركم، واليوم مسوين ثواب على روح ابوي الله يرحمه. يعني المرحوم هو دازك؟ اي دازني، شبح انا قبالك دازني المرحوم. اول مرة اشوف مسلح غبي. وانتم وين تدرون احنا صايمين؟ كنتم بعدكم بشعبان يا معود، العالم راح توصل الشوال، يم تصومون يم تفطرون. اقول لك انا ما ادري وين شايفك. خويا مو جاي لك، انا جيرانكم، بيتنا بظهركم. يعني انت ما جاي تبوقنا؟ ادري، بس انا اجي ابوق بصينيه، جاي ابوق تشريب. يا اخي سبحان الله، نفس التيشيرت الاخضر. ها انت قصدك على هذا الفيديو طلع البارحة وطقطقه ما صايرة بالفيسبوك؟ خويا اعذرنا، لان ضاع الحابل بالنابل وما ندري السالفة صدق كذب. مرة يقولون هذا الفيديو مفبرك وتمثيل، مرة يقولون لا هم سووا هيك حتى يحصلون لجوء من ال UN، مرة يقولون لا هذول فعلا عصابة. اي والله اخويا، وش يقولون بعد؟ يقولون هم مستشار وزير الداخلية طلع وقال واحد لزمناه واحد انقتل، جاي ندور على البقية، ما تدري بالسالفة شنو، كلها يقولون. يعني طلعوا عصابة حقيقية. ارفع ايدك. مو انا. اخوي اعذرني، ترى والله من الخوف هيك صار بينا. على العموم رحم الله والديك على الثواب. اخوي وانت رحم الله والديك على الهبطه، بعد شوي اجيكم على الصينية. فدوى اروح لك، اذا تجي مرة ثانية لا تلبس هذا التيشيرت. بس انتم طفوا الكاميرات راح اجيكم عريان.